عليكم ورحمة الله. اخوة الكرام، تحياتي لكم اخوان. اليوم اخوان ان شاء الله جينا في هذا الفيديو هذا، جينا نتكلموا على مبتدئين اللي بغاو يتعلموا الحلاقه، شنو هو ال matériel اللي ضروري خاصهم يبداو به، ال matériel اللي هو بسيط اللي ممكن اي واحد يشري هذا ال matériel هذا. الموس صراحة يكون هذا اللي بغى يتعلم، الموس يكون هذا، ما يكونش هذا اللي التركي، هذا شوية بالنسبة للمبتدئ شوية صعيب صراحة. الا كان بغى يشري يخدم به ماشي مشكل، هو حسب تركب rasoir اللي كتكون شوية معقدة فيه. هذا لا، بالعكس هذا ساهل تركب rasoir، راه وريت لكم في الفيديوهات شحال هادي. ومن المبتدئ ننصحو يبدا بهذا، يتعلم بهذا، هذاك صعيب يخدم بهذا. اخوان اول حاجة خاص يكون عندك واحد ال cap اللي هو رخيص ما غاليش بزاف، ال cap اللي هو هذا ال cap، حنا تنقولوا الغطاء. هذا ال cap هذا هو اللي كديرو لل client فاش كيجي عندك باش ما يقيسوش الشعر، هو هذا ال cap. ماشي معايا يعني اخوان، هذا ال cap هذا الثمن ديالو كيدير 50 درهم، 50 درهم 40 درهم، المهم على حسب الاثمنه، ما غاليش بزاف. نوريكم امشطه اخوان بالنسبة للمبتدئين اللي بغاو يتعلموا الحلاقة، امشطه اللي هما ضروري خاصهم يبداو بهم. اول حاجة تكون عندنا واحد démêloir simple دوبلية كبيرة، مشيو معايا. اخوان امشاط كنصح بها المبتدئين، عندك démêloir simple دوبلية كبيرة دوبلية صغيرة صغيرة. من الاحسن اخوان هذه ما تكونش في الكحل، تكون في شي لون اخر، تكون مثلا في الاحمر مثلا، ولا في الصفار، ولا في الابيض، ولا علاش؟ باش كتعطيك العبارات ديال الشعر. ولكن ضروري هادي يكونوا عندكم، ضروري اخوان الدوبليات هادو مهمين بزاف، هادو هما اللي المبتدئ اللي كيتعلم فيهم المقص. والمقص اللي هو هذا المقص الايطالي، هذا ما غاليش بزاف، هذا كيدير واحد 70 درهم ولا 80 درهم. مشط راهم رخاص، مشط راه ما غاليش، ما كيفوتوش واحد 5 دراهم مشطه او 7 دراهم، ماشي مشكل. اخوان بالنسبة les tondeuses المبتدئين ننصحهم يبدا بموزار. موزار كنا تكلمنا عليها شحال هادي، راه هي هادي اللي كنت وريتها لكم. اما موزار واما كيمي. حنا اخوان كنحاولوا نبسطوا المبتدئ اللي بغى يتعلم. ضروري تكون شي حاجة اللي رخيصة، يعني ما يكلفش على راسو، حيت بزاف المبتدئين كيمشيو كيكلفوا على راسهم، كيشريو ال matériel اللي هو غالي، tondeuse كيشريها غالي. لا بالعكس، نقدر نبدا بهادي. انا حاليا في الصالون كنخدم بهادي، مرة كنخدم بهادي، يا اما هادي كيمي 8 و9 ا، واما هاد كيمي هادي اللي دويت عليها شحال هادي 1032. المهم هادي اخوان راه كدوي واحد 200 درهم، ما غاليش بزاف، راه كدويت عليها شحال هادي. موزار راكم عارفين الثمن ديالها، راه ما كتفوتش واحد 300 درهم. حنا اخوان كنحاولوا نبسطوا المبتدئين اللي باغيين يتعلموا الحلاقة باش كلشي يتعلم ان شاء الله. كاين بزاف ديال الشباب اللي باغيين يتعلموا الحلاقة وتيقول لك matériel راه غالي، matériel بالعكس راه ما غالي ما والو، ال matériel راه موجود، راه الخير موجود الحمد لله. يعني حنا كنمشيو على قد الجيب، كل واحد الجيب ديالو، اللي في الاستطاعة ديالو يشري شي tondeuse اللي زوينة غالية مرحبا ماشي مشكل. المهم المسكين اللي ما عندوش وكذا ويلاه باغي يتعلم وكذا يشري ال matériel كيف ما قلت لكم بحال الكيمي ولا موزار. وكيف ما قلنا شاطر هما هادو راهما موجودين، راهما رخاص ما غاليش بزاف، يعني تقريبا هنايا عندك هنا maximum واحد 25 درهم كاع ما واصلاش هنايا الامشاط، راهما عندك 4 الامشاط. مقص كيدير واحد 70 درهم 80 درهم، بلايرو كدير واحد 20 درهم. انا كنحاول نعطيكم الاثمنه ما كتفوتش 15 درهم 20 درهم. والانسان كيتوكل على الله كيبدا، وان شاء الله من بعد ملي كيطور راسو كيبدل، شفت شي tondeuse اللي زوينة يخدم بها. هذا هو الفيديو ديالنا اخوان، ما تنساوش تعملوا واحد ال partage فضلا وليس امرا. حنا اي حاجة كنحاولوا نتقاسموا مع المبتدئين اللي باغيين يتعلموا، والله يوفق الجميع. ما تنساوش تعملوا واحد ال partage فضلا وليس امرا. مثلا ان شاء الله نتكلموا لكم على الحلقة وعلى les tondeuses. نتمنى لكم تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.